الوقت كالسيف، إن لم تقطعه قطعك. الله يقطعك. إيه؟ 5 دقايق ما بتضايق، هني بالطريق يا كبارة. ماشي معلم، الهوت دوغ عجلنا فيه، الله يسعدك، معجبني. الو يا كبارة، هنا على الدوار الداخلية، بعينك الله، شكله فيه أزمة ولا دندرة. معلم القهوة على الريحة، عجل فيها بالعقل. يا حب هينا قاعدين بنصف، بعينك الله. معلم عجل لي بالكعك وبيض، وكثر لي الجبنة وبيضة بالعقل زيادة. هلا بالشباب. اللي بقول لك 5 دقايق قصده ربع ساعة، واللي بقول لك نص ساعة قصده ساعة، واللي بقول لك يومين راحت لأسبوع، واللي بقول لك بروح وبرجع لك يا معلم راح ولا راح يرجع.